هي سر النجاح. توا باش نمشيو الروبريك بكل حازم باش يحكي لنا اسكو نكمل قرايتي الجامعيه والا نحل المشروع نتاعي، وهذه الابيزود الاولى بكل حازم. بكل حازم. به مادامنا نحن نقراو على ما نحكيو على الرونتري ونحكيو على ليدوكاسيون وكل شيء، دونك قلت خلينا نكبر شويه ليشيل ونحكيو على الرونتري يونيفرسيتير سبيسيال منه. السنه الرونتري باش تكون لي مختلفه شويه، خاطر مش باش تكون عندي رونتري يونيفرسيتير، على خاطر جي شوازي انه نبطل القرايه ونركز 100% على البزنس. وكيما بكري حكينا على الكيوريوزيتي، قلت فيكو جيتي كوريو بالموضوع هذا، قلت خلينا نعمل ريشيرش على قداش لو تو نتاع لي زونتربرونور اللي ما يكملوش القرايه نتاعهم. والحقيقه جيت شويه شوكي كي نلقى انه في فرنسا باغ اكزومبل فما 10% من لي زونتربرونور اللي ما عندهم حتى شهاده لا باك لا حتى شيء، ونلقى انه 50% من لي زونتربرونور غاديكا عندهم كان الباك كهو، دونك ما عندهمش لا ليسونس لا ماستر. فهمت؟ دوكو اليوم قلت خلي نحكي على اليونيفرسيتي هذا من منظور ان جون انتربرونور اللي لانسا البزنس نتاعو في اليونيفرسيتي. شنو هي الحاجات البوزيتيف، شنو هي الحاجات النيجاتيف نتاع اليونيفرسيتي، علاش نبطل ولا ما نبطلش اليونيفرسيتي. دوكو خليني اول حاجه ساعه نحكي على لي بوين نيجاتيف نتاع اليونيفرسيتي، ولاني نحب نلخص الحكي الكل في 3 بوين. لو بوين الاولاني سي السيستم، على خاطر السيستم ايدوكاتيف في اليونيفرسيتي ياسر قديم. ديجا كنت نقرا عند بروف قبل كنت تقول لي انه السيستم ايدوكاتيف تاعنا مؤخر ب5 سنين، اما الحقيقه نظن اكثر برشا، خاطر ديجا كنا نريفزو بدي سيري اللي تلقاهم من 1980 1990. ديكو ظاهر انه الحاجه اللي نقرا فيها قديمه على الاخر. اثنين، ما فماش ديزانفيتي من التيران، معناها ما فماش مثلا كيتسبوك اللي يجي يحكي لنا على لونتربرونيا، ما فماش عباد من التيران اللي تجيك في اليونيفرسيتي وتحكي لكم شتي لي كلوب تلقاها مره في كل 6 اشهر. ثالث حاجه واللي هي اكثر جراف، انه نعرفوا انه النسيج الاقتصادي نتاعنا متكون من 80% من دي تي بي او ودي بي ام، اللي هي حاجه خايبه، على خاطر نحن براتيكمون في اليونيفرسيتي نقراو كان على لي غروند انتربريز، نقراو على لي زونتربريز اللي فيهم 100 عبد 200 عبد، اوركو مش هذه الحاجه اللي انا كانتربرونور كي باش نهبط للتيران باش نعملها. دونك هذوما كليك دي بوان نيجاتيف تخلي ان انتربرونور يهرب الحقيقه من الفاكولتي. اما زاد ان انتربرونور اللي براغماتيك، دونك حتى لو كان هو موجود في اليونيفرسيتي في الفاكولتي هذيك لازم يلتير لو ماكسيموم دو بوزيتيف من اليونيفرسيتي ولا من البلاصه اللي هو يقرا فيها. دوكو نحب نحكي زاد على لي بوين بوزيتيف، على خاطر الفاكولتي زاد ماهيش كان دي بوين نيجاتيف. ونحب زاد نلخص الحكي الكليكا في 3 بوين. ديجا هي اليونيفرسيتي الفاكولتي اسمها جامعه، دونك الجامعه معناها تجمع العباد. دوكو كي تجمع العباد من برشا بلايص مختلفه من تونس، من دوكو فما برشا دي كولتور دي بيرسبكتيف اخرين اللي هي حاجه مهمه على الاخر. تو باغ اكزومبل انا نفعتني على الاخر، خاطر تحب ولا تكره حتى في المانجمنت نتاع البيزنس اللي عندي، العباد اللي باش يخدموا معاك تلقاهم جايين من برشا بلايص. دونك كيتني الفاكولتي كبلاصه اللي جربت فيها كيفاش نتعامل مع برشا عباد من برشا دي بيرسبكتيف من بوكو دو فيزيون، اللي هي دونك حاجه طياره على الاخر. ثاني حاجه النيتوركينغ. تو نذكر زاد انا قبل وقت اللي كنت نقرا في اليونيفرسيتي كنت نخدم على فوا، وكنت وفيكو كنت نقرا بزنس كنت نقرا في اليس كو، نعرف اللي لي بروف ديجا يقري نهارين كهو في الجامعه وتلقاه عنده ان بيزنس. دوكو كنت ياسر فما دي ايشونج انا وياه البروف هذاك على دي بيزنس غير اللي هو يعمل فيهم. والحقيقه كنت انا فرحان وهو فرحان، على خاطر انا قاعد نسال فيه على حاجات براتيك ريال، وهو قاعد يجاوب فيه على حاجات براتيك ريال بعيده برشا على الحاجات اللي قاري فيهم. خاطر زاد نفو با اوبليي انه راه حتى البروف نجم يكون ماهوش ياسر مرتاح في الحاجه اللي قاري فيها، اما الغالب السيستم قال له اللي لازم تقري الحاجه هذيك. دوكو لي زيشونز هذوك كانوا ياسر حاجات طياره. ثالث حاجه زاد تعلمتها في اليونيفرسيتي القيمه نتاع الوقت، خاطر الحقيقه قبل ما نكذبش عليكم ما كنتش نحضر لي سيونس الكل. كنت نحبش نقولها، كنت نفس ساعات كنت وقت نذكر انه مشيت نخدم حتى في سونتر دابيل في سوايع اللي نعرف روحي نجم نقراهم وحدي، وكنت ياسر نتعلم الحاجات ذوك هما اللي خليوهم ولا الريزولتا نتاعهم هما لونتربريز كو جي كريي. دوكو اذا كان نلخص نلقى انه الفاك نجم تعلمك معناها لو فيت اللي فما جامعه تعلمك دي بيرسبكتيف اخرين، تعلمك دي معناها حاجات اخرى مع عباد اخرين. ثاني حاجه تعلمك لا بارتي نيتوركينغ واللي هي مع لي بروف، وزاد تعلمك الوقت وكيفاش تجري الوقت. هذا الكل لازمنا نعرفوا انه
دونك الفاك فيها لو بوزيتيف والنيجاتيف، والخروج من الفاك زاد فيه لو بوزيتيف والنيجاتيف. بوزيتيف انه بالنسبه للانتربرونور يولي عندك اكثر وقت باش تركز على البزنس نتاعك، اما راهو لازمك زاد ترد بالك من لو نيجاتيف على خاطر لازمك تكون مونتالمون قوي. انا مثلا لازمني يكون مونتالمون قوي باش نرى اصحابي كيفاش كل واحد لابس هكا البلوزه نتاع التخرج نتاعو، ونكون انا كونسونطري على الاخر على البزنس نتاعي، ونقول يلا لازمني نشد الصحيح ونوصل بشويه بشويه. دوكو كيف الفاكولتي فيها البوزيتيف والنيجاتيف، والخروج من الفاكولتي فيها البوزيتيف والنيجاتيف. المهم بالنسبه للانتربرونور انه لازم يكون ان ليدر. لو ليدر بالنسبه لي سي العبد اللي يتحمل مسؤوليه لي شوا نتاعو، معناها كسوا باش تخرج باش تكمل لازمك تتحمل المسؤوليه هذيك، على خاطر فينالمون سي طون بيزنس، هذه البيزنس نتاعك، هذه حياتك. دونك اي ديسيزيون باش تاخذها راهي باش تاثر اوتوماتيكمون عليك انت. حازم حمروني اول ابيزود من بكل حازم تلقاوها على اكسبريس اف ام، وتلقاوها زيد على باج نحكيو بزنس، تلقاو هذا واكثر زيد على السوشيال ميديا نتاعي فيسبوك انستغرام اي لينكدين.